السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ انا حاليا live على التيك توك. بتمنى من الكل يا جماعة اللي عم يشوف الفيديو حاليا على اليوتيوب، هالفيديو رح نزلكم اياه هلا، فالله يخليكم اللي بيقدر يدخل على ال live على التيك توك، رح احط لكم هلا، رح اصور لكم هلا اسمي وكل شيء، يدخل على ال live ويقدر يساعد بشيء مثلا، او اللي بده يساعد يتواصل معي على الانستغرام، رح افتح كل رسائلكم. تمام. يتواصل مع انستغرام، بطانيات، كفوف، لفاحات. انا حاليا بازمير، الشغلات هدول كلهم رح اجمعهم بمنطقه، وهدول رح اعطي للجماعه اللي بازمير، ورح اعطي للناس اللي بكهرمان مرش وابعث لهم اياهم. تمام. فبتمنى الكل حدا يتواصل مع انستغرام. انا حاليا live، هلا رح اورجيكم، افتح لكم اقلب الكاميرا وورجيكم. فالله يسعدكم يا رب، يلي حابب يساعد بشيء يتواصل معي، واللي بده يساعد مثلا بمساعده ماديه يتواصل كمان معي، او رح احط لكم حساب بنك تحت، او ما بتفرق، او تواصلوا معي، وهذا الشيء كله رح اوثق لكم اياه بتصوير بطانيات، كفوف، لفاحات. يعني المصاري اللي بدي اخذها، اللي ما مثلا في ناس كثير بعيده ما بتقدر تساعد مثلا ببطانيات او تبعتهم، يتواصلوا معي، انا بروح بشتري بطانيات واللي الشغلات اللي لازمه، حليب، حفوضات، اي شيء. تمام يا جماعه، عم بنتظركم على ال live، بتمنى من الكل يفوت. هلا رح اورجيكم اسمي كمان وعم استناكم يا جماعه. هذا اسمي، شوفوا هذا اسمي على التيك توك. هلا حاليا انا live كم ساعة، فبتمنى من الكل ما حدا يقصر يا جماعة، عم استناكم على ال live، والله يسعدكم يا رب.